على بركه الله البنات، فيديو جي ان شاء الله اللي غنشارك معكم فوري نوار اللي صراحه هاد البصول عليها، ولكن بواحد الجينواز اللي كنطيبوها في طفل. صراحه جينواز اقتصاديه وعمليه كتخدمي بها شحال من حاجه. انا غندير هنا في مقله صغيره ديجا قطعت لي طابي سوفيزي باش يسهلوا لي العمليه ديال الطياب باش نزولها دغيا كما كتشوفوا. هنا الفوري نوار ديالي صراحه السخكل ديالي خليته في البلاصه باش كندير هذا لي كور ديال الطبخ نسيتو. وهنا غنخدم بهذا القليب هذا راه صغير. هنا قلال في الدار، بغيت ندير غير نشارك معكم المقادير. اول حاجه البنات غادي ندير هنا، عندي هنا لا كريم ديال العبار. اول حاجه غندير واحد غنصوب الكاناش، غندير واحد 100 غرام ديال الكريمه، غنديرها تغلي، ومن بعد نزيد عليها 100 غرام ديال بيستوبيل شوكولاتايش بلو نوار ها هو باش تبرد لينا، ونمروا ديك الساعه نصاوبوا لا جينواز ديالنا. على بركه الله البنات، اول حاجه كاين شويه الكولوندير كيضرب لي في الباب. اول حاجه غادي نضرب في المقادير. صراحه هاد الجينواز هادي غتوض فيها في اي كيك سوا لاير كيك. صراحه خدمت بها لاير كيك كيجيو رائعين، غنخدمها معكم ان شاء الله شي نهار. كيجيو رائعين ومزيانين، وحتى الكيك كيجي خفيف وزوين. اول حاجه نسيت واحد الحاجه، نسيت الخل. عندي جوج بيضات، عندي هنا واحد الساشيه ديال الفاني. انا هاد القياس هذا غيخرج 3 جينوازات في هاد القياس تاع المقله الصغيره. نهز واحد المعلقه عندي باش الزيت الكاكاو. عندي هنا واحد 3 المعالق كبار عامرين ديال السكر. غادي نخلطوا الخليط ديالنا. بالنسبه للجينواز ديالي غير هو ديال البيض، وتاكد بلي السكر داب ليا. هنا الكريم ديالي راه غلات كما كتشوفوا. غنطفي عليها ونضيف عليها قياس 100 غرام ديال الشوكولاتايش. معلقه صغيره نخلط الخليط ديالنا على هذا الشكل هذا، يعني غنخلطوه مزيان، نخدموه مزيان، نحطوه جانبا باش يبرد لينا باش نخدمو به الكريمه. بالنسبه للكريمه اللي غنخدمو بها الكيك ضروري تكون في الثلاجه، يعني تكون بارده مزيان باش تطلع لكم دغيا. استسمح هانتوما البنات غنخدمو بالسباتولا. ها هو الكراش ديالنا كما كتشوفوا. غنخليوه دابا يبرد جانبا.
وغنمروا باش نكملوا. هنا انا كنخلط، انا غادي نضيف، انا كنخلط وانا كنضيف الحليب ديالي. عندي هنا كاس تقريبا ديال اتاي ديال الحليب، قياس الكاس ديال الكاس صغير. نفس الكاس باش عبرت الحليب درت نص ديال الزيت. هنا عندي واحد المعلقه كبيره بومبي ديال الكاكاو. وهنا انا غنعبر معكم بمعلقه ديال الدقيق، تقريبا دقيق ديجا مغربل. ها وحده، ها جوج، ها ثلاثه، وها ربعه. انا غنضيف الدقيق، 5 6 7. غندير 7 ونخلط ونشوف. هذه هي الثامنه، يعني 8 معالق ديال الدقيق، وخماره وحده ديال هنا تقريبا الخل، قياس معلقه صغيره ديال الخل. هانتوما الخليط ديالنا شفتوا كيفاش كيجي، يعني ما خفيف ما ثقيل. غنمروا باش نديروه في المقله ديالنا ديال الفرن. بالنسبه للمقله ديالنا ديال الفرن فبارده، هذا قطع في بابي على قياس ديال بابي تولي على قياس باش تسهل هاد العمليه. ما يتعذبوش معها، الا جاب الله غادي نفيدوها من المقله باش ما تعذبناش. هنا المقله راه بارده، يعني ماشي شي مقله سخونه ولا خصنا نديروها تسخن. غنجيب واحد المعلقه، شطوق فينا. نحاول الخليط عينا ميزاننا نقسموه على 3. بسم الله. غنحاولوا نقادو هنا الخليط ديالنا كي بحال هكا، بحال هذا الشكل هذا. غنزيد واحد شويه بحال هذا الشكل. نتوما راه كتقادوه في السخ، سواء غيكون السخ مدور ولا غيكون سخ موفال ولا قليب كما درت انا. بالنسبه للبنات العافيه، بالنسبه للبنات كما كتشوفوا العافيه راه مهيله. غنحاول شتوها راه مهيله العافيه، يعني على مهلها باش طيب لينا الكيك مزيان ويطيب مقاد. بالنسبه للبنات الكيك راه ما كنغطيو عليه ما والو، يعني كنخليوه الكيك عريان حتى يطيب. انا غنديباراسي هنا. بالنسبه للكريمه ديالتي راها بارده، حطها في الكونجيلاتور ما تخاف والو. انا غادي نديرها دابا. هنا غادي نوجد واحد الطرشون باش نحط عليه الجينواز ديالي. اون فوا الا طابت نتلاقاو بعد ما يطيبوا باش نشوفوا كيفاش الطريقه كيفاش نقلبوا الجينواز وطيب من الجهه الاخرى. نتوما البنات لا جينواز الاولى ديالتي اللي طابت، شوفوا كيفاش مبومبيه وخفيفه وزوينه صراحه. هذه انا الجينواز ديال الاخرى راه
الثانيه بدات كطيب. غير نتاكدوا. انا غنوريكم البنات كيفاش غتكون الا جاب الله. هانتوما ها هي طابت. انا غنوريكم الاخرى. هذه الثالثه كيفاش كدير جاب الله طابت. وهاد اللي راه طابت من تحت خصكم غير. هنا دابا راه المقله سخونه ماشي مشكل. دغيا كتسهل علينا الاموريه. كما قلت لكم البنات راه هاد الوقله كنت تخرج لكم تقريبا 3 د الجينواز. قد غديروا مقله كبيره. راه كتضاعفوا المقادير باش يجيكم 3 ديال لي جينواز كبار. هانتوما انا غنديرها فوق البوطه كما قلنا على عافيه مهيله وكطيب. انا غادي نوريكم كيفاش كتكون لا جينواز. كيفاش كتعرفوها بلي راه طابت من التحت وخصنا نقلبوها. هانتوما البنات اون فوا كيبان لكم هاد الفقاعات هادو يعني كيتنفخوا كيتحلوا، كتعرفوا بلي الجينواز راه بدات كطيب من التحت شويه ونقلبوها. راه بحال الشكل كيفاش كيطيب البانكيك، راه بحال هكاك تقريبا. غير حنا درنا بابي سوفوريزي باش تسهل الامور حيت لا جينواز كتكون كبيره ويمكن ليناش نقلبوها بلا سباتول. هانتوما راه لا جينواز ديالي كما كتشوفوا راه كدير هاد الفقاعات هادو يعني كوم كوا راه بدات كطيب من التحت. يعني غادي نوريكم الطريقه باش قلبتها وما خسراتش ليا وما رونتش باش تشوفوا. نعطيكم بلي ديتاي. هانتوما البنات اول حاجه كنحاول ما امكن نسلت لا جينواز ديالي بحال هكا وكنهز هاد المول بحال هكا وكندير هكا وكنقلبها كما كتشوفوا. شفتوا كنرجعها فوق البوطه. اي عندكم كانت عندكم صينيه اللي كان عندكم. انا في هذا الاثناء وجدت هنا الكريمه ديالتي باش غادي نحشي الكيك ديالي. فوري نوار ديالي هنا درت 150 غرام ديال لا كريم فريش بارده. انا هنا لا كونتيتي اللي عندي قليله يعني غتجيني هي قد. غادي اول حاجه غادي نطلعها هكا. غنطلع الكريمه من مونطي. راه بالنسبه لا جينواز راه ما كتعطلش دغيا اين فوا كتشوفوها بدات تنفخات كتعرفوا بلي راه الجينواز ديالي راه طابت يعني ما كتعطلوش عليها. من هنا نبداو نطلعوا الكريمه ديالتي مونطا ونزيدوها لكاناش عاد نكملوا الضرب ديالها. هانتوما البنات لا كريم ديالها راه طلعتها من مونطا تقريبا. هنا غنزيد ليها هاد الكاناش هذا. صراحه البنات خصو يكون بارد ما يكونش سخون باش ما يهبطش لكم الكريمه. بحال هذا الشكل هذا. نتوما بغيتو ديروا الشوكولاته بالحليب ولا ديروا نص بحال هكا راه كتجي حتى هي بنينه. انا غنكمل المونطاج هاد هانتوما البنات الكريمه ديالتها من بعد ما طلعناها. هذا تقريبا ما كيكونش غاناش مونطي حيت غاناش مونطي ضروري كديري لا كريم لا غاناش ديال الشوكولاط كتخوي مخرج لا كريم بارده وكتحطيها تبرد حتى الغد ليا 24 ساعه تقريبا واحد 12 ساعه. انا هنا درت غير غاناش كمزروب كيما كتشوفوا. شوفوا الكريمه ديالتها كيفاش كتجي يعني راه ما كنطلعهاش تكون عاقده باش تقاد ليا بين الجناب. كنحاول نديرها حتى غتدخل باقي المجمد وغادي تجمع مع داك لو شوكولا هذا. دابا هنا غنبدا في المونتاج. عندي هنا هانتوما كما كتشوفوا لي جينواز ديالي كما كتشوفوا. هنا نقطع لي جينواز ديالي. نحاول ما امكن نجيب واحد السلافه نحط فيها هاد لي شوت. انا نوريكم غير لا جينواز كيفاش كتكون. شفتوها راه البنات جينواز ناجحه 100%. يمكن لكم ديروا به هاد هكا تاخد لعيد ميلاد ولا ديروا بها مثلا بحال هكا
تحت كلاصي ديك لا جينواز اللي كتكون في لاباز لتحت، يعني دغيا ما كتقولوش ناري غطيح لينا، ناري غيتهبط لينا، ناري هذا. نوريكم كيفاش يعني كتجي رائعه وزوينه. وغتجربوها بعينيكم مغمضين وغتنجح معاكم 100%. هانتوما البنات، انا غنجيب الطبسيل فاش غنبدا المونتاج. انا غنمونطي هنا باش ندخلها المجمد. اول حاجه غنحيد لا جينواز هذيك بحال هكا وغنحطها هنا وغنلبسها المول. غنهز واحد البوش ما لقيتش البوش، ما عرفت فين داز ما بين الماتيريال. انا هنا نحاول الكريمه ديالتي يعني نقسمها. هنا غنخدم بالنسبه لبنات الكريمه نسيت نورمالمون كندير فيها واحد بيرلي، يعني بيرلي بالسكر كتجي بها بنينه وكيعطيها واحد المذاق كريمي. انا هنا البيرلي سالا ليا، على بالي بانه في الثلاجه ساعه سالا. هانتوما بالنسبه لا جينواز راه هي غيتقاد الكريمه راسها براسها. شفتوا البنات لا جينواز كيفاش كتكون، كيفاش كتجي. غنجيب واحد السباتولا غنحاول البنات ما نضغطوش بيدينا كي بحال هكا باش تجيكمش لا جينواز شي ضاغطين عليه هذا. نبدوها بالسباتولا كي بحال هذا الشكل هذا. السباتولا كتهبط بواحد الحجم. هنا غنحاول نعمر قد السباتولا. وغندير الجينوازه الاخرى ديالتي. نحاول البنات نضغطو عليها بهذا الشكل هذا، يعني باش الا يعني ديما الجهه الفوقانيه تكون مقاده كي بحال هذا الشكل. نعمر واحد شويه الفراغ هنا. نورمالمون غنفينيو في الليساج غير قلت باش هذا انا ضروري البنات الكيك ديالكم يدخل هذا المجمد واحد تقريبا واحد نص ساعه د المكانه بحال هذا الشكل، باش نحيدوه من يكون عندنا ساهل نحيدوه من المول ونسيو ونشوفوا الديكوراسيون كيفاش غيكون. بالنسبه لهاد لي شوت تاع الكيك دير بهم لي بوب كيك ولا تعطيهم الوليدات ياكلوهم ونتلاقاو باش نديرو تزيين. بالنسبه لهاد الكناشيشات لينا هذا راه غنديرو به الليساج، المهم غنقادو به الفينيسيون ديال الكيك ان شاء الله. هاني درت الضو حيت قبيله ما كانش الضو باش تجيكم يعني كان لي سيوا البنات غير بهاد السباتولا هادي راه كتعطيكم الطعم الفينيسيون. حيت اصلا القليب راه صغير يعني ما يحتاجش. هادي يمكن لكم ديروها غير في نفس الوقت. انا كان ليسي وانا كنقاد هنا اللي خصو يتقاد. انا غادي ندور هنا ونحط لك الكريمه بحال هذا الشكل. يعني جايين عندكم الضياف غادي ديروها غير ميم با توجدوها. راه البنات ساهله ما تجيش معكم الوقت
يعني ما تحتاجوش تقولوا تبات ولا شي حاجه. حاول ما امكن باش نقد الحواف ديالها. انا هاد الليساج هذا يعني بغيتو باش نقد به، نلصق به هذا الشوكولاط فيرميسيل من الجناب. بحال هذا الشكل البنات هانتوما. يعني ما تحتاجش المهمات، ماشي خاصها تكون ليس مزيان، يعني هو باش غير باش ناخذوا الفورمه وتكون مقاده. حيت اصلا الفيرميسيل غتخبينا الفوق، والديكوراسيون اللي غنديرو حتى هي غتخبى كلها. يعني ما تحتاج، انا بغيت غير باش نقاد الفورمه باش يكون القليب يعني مقاد ومصايب بحال هذا الشكل. هنا ديما الحاجه الصغيره كتبغي الخاطر، كتبغي يعني كتبغي تعطيها الخاطر في كل شيء. نهزها فوق يديك بحال هكا باش نخدم الفينيسيون تاع ما عرفتش واضح لكم ولا لا. انا كندير الفيرميسيل، انا كنقاد تشتت ليا. حاولوا البنات تهزو انتي زيد غير تبصير صغير غير باش ما تشتتش ليكم. انا غاديه وانا كنحط باش ما نروونش الفيرميسيل ديالي باش نستعملها مره اخرى، ما تروونش ليا بالكريمه. انا راه كنطلع البنات حتى الفوق باش يتقاد ليا الفينيسيون ديالي كي بحال هذا الشكل. غير بشويه حتى نقلبها لهذا الشكل هذا. اوبس رونت الدنيا كامله. طبسيل صغير زعما حليوه صغيره، ما نحتاجش نهز طبسيل كبير نشتت فيه الفيرميسيل. ساعه كتبغي لها ما تكون واسع وما تكونش مديرونجي ولا. ماشي مشكل غنديباراسي من بعد. انتما بقاو غير سوسوكي بحال هكا راه كتسس. هانتوما انا بالنسبه للشونتي زيت البنات غير واحد القياس ديال تقريبا واحد نص كاس ديال الشونتي ولا حتى كاس لاروب. المهم انا درت غير عيني ميزانيه اللي داك القياس اللي غيكفيني، درت طلعتها بيضه. القياس اللي غادي يكفيني باش هذا باش نزوق من الفوق. هانتوما غنحاول نعاون نحط الكيك ديالي كي بحال هذا الشكل. باقي غادي نقي الطبسيل وهذا غير سلسلي. بالنسبه للفورنوار ديالنا راه باين باش باين الفينيسيون ديالها كيفاش. انا غنزوقها هنا بلي فخوي كونفي وغنزوقها بالشونتي من الفوق مع الكريمه ديال الطماطم كونجيلي يعني بارده باش تعطينا الطوع يعطينا الديكوراسيون مزيان. انا درت غير كونتيته قليله باش نديكوري بها. بالنسبه لي بوش كنقلب دوك لي بوش ديالي ما تحطش الزيت هنا غير الفرن صغير داكشي اللي بديت نخدم به. كيما كتشوفوا ما عرفتش ندير فيلم ولا لا. انا غنخدم بهاد الديكوراسيون هذا، يعني انا غاديه مع لا كريم كونجولي شويه باش
مقطعش باش يمشي ليا الفينيسيون في نحاول ما امكن نحيد هاد لابارتي لي خسرات ليا. بهذا الشكل يعني ماشي مشكل، ما غاديش تبان باقي العيوب غيترباو في وسط البال. باقي ليا غير هنا. صراحه لا كريم الا كتكونجولي ما كتكونش زوينه، خديت اكثر من القياس. انا هنا غادي نستف الكيك ديالي، نستف لي فروي كونفي ديالي بحال هكا. اون فوا الكريمه اللي نسيت واحد الصراحه نسيتها في الكونجلي. اون فوا نسيتوها راه كطيح معكم، يعني حاولوا ما امكن باش ما تنساوهاش. كتطلعوها كما كتشوفوا هو الكيك ديالنا. انا غندير هكا رشات خفيفين ديال لا فيرميسيل بحال هكا من الفوق. هانتوما البنات غادي نحاول نصورها لكم مزيان ونقطع لكم مورسو باش تشوفوا الطبقات كيفاش جايين من الداخل، ونتمنى يعجبكم الفيديو. ولا فيديو قادم ان شاء الله.